شدش نجارات زين تتلماميدكم أو عالم بسلام تنوروا حدار تهلكم حدارهم سلام يخون أركنة تهلكم أركنتكم سلام يخون كلهم حزنتكم سلام يخون حادا خالعي سالساي راوعي حمشاي نامج الرشاد شارشاي حفتنا يكرتا أو قالت رزمي تلوم عندي كل حد أبتسي لكا كم تسوات كجورو لهم تدليو نسخاتمون قاموا قبروا لهم كده جماعة كم تسوات كجورو لهم تدليو نسخاتمون قاموا قبروا لهم سوي تحونت مسرة أو فار أو حونت تمكرو توي لكن كوقعت سوعت لهم سلسته خبرت نجارات النويم أحونت حونتاوي فقط كي يقتل كي يتنكر كي يتصنع لقور سلسته نجارات النوم سلسته إلى الحر لو شدشتك وصلكم سلسته تعيم تتويلو مبزحته منسي في اللاي مالتي منسي مجيج أو حمل له سلالي أمني تاي حمل له بحدث تنقرن تاي حمل له مجيج أو لله أي مسلوي لمن تاي سجاوده مسلن نقبل بقى كاولاو تاي بلو سلام ولو قنت هاي نيو مجيج أو نيو أقلقلو سلن نقلقل بزعق زين يا بيت مرت سنبت أولاتي أقلقلو سلن لوحات تبع ستلو تاي بجمر يا لبهال واه ساتهم لا إياه تبال ولا مرسخة استبالو مرسو تاي هو ساتهم لا مرسو تاي هو ساتهم لا لمن تاي ساب سلالخون تاي سلالخون ساب تاينا نحنا سابينا ساب ولدي تتعرق تلوكا سامزي بحال اقري الاقري كواي قاجس يقولوا خلتا اقرس نابع على يومكو نابع على اقرسي مكو تطار لعوين ساعات اليوم مال اقريس تاي خونو يقاج ايمو خدانا يعينو الله يبلاش الله سب حمزه عرسو كاس مكو تطار يخلي مالتي عرسو مكو تطار حمزه لي خاله سب مسب حاميك نبر لكم نلحسو لا تقاج ايه مرسام وي حدا سب خزنيو حدا يعني بزح غزي لوسدن لو حدار سلنخون بوي امنتنا حدار بقربان تمرعت له سبسي لقاج اي مسلي بقا كاولاو سلام افوي عارفنا قديم يمسلو تقاج يخوم زي افلتوا تايت خونيهم تقاج لقاج مغنيات تعيو وانا مغنيات تغنيهم مدحانيتو تغنيو ويهم تعيو تتويلو لقاج مغنيات هلخي عبدك ساعه تاي سلللا هلخ النيو بدعم القرم هاي سواي سويت ساعه تاي غيرهم يبارس هلخنيا سواي سويت يوم لعمتها طلن غزيدينا تواهيلهم يا تاي نغز تواهيلهمس هو نغز ابينا ناسرا افتيا يخونتي افتيا لاولس لعمتاس تصاليهم لما عند تاي تصاليهم هلخ سب منسي بزعو غزي لباسو تعيو تتويل هلخ لويو زو سواي سيا مليسو زو حمزي لولو سواي سويتسي سويتو سيا وحج وسيداتو وسيدوا تاي وسيدوا وحج يا وسيدواس اسوس سوات كتعلش هو مصيومس اسو للعلي يديم وحتى وحج كل تحت يورد يقول سؤالو ناسويتا عمل يا علي الفلطو هلخ خمسي لويو هلخس تايو حط لبال ملاچه وحط سلازي تايمو قادي يا منسي تاير حقوق هل قاعد وايلو انسان نحر حديكم اي تباسو اي تقاچ حونت فوروخم تايفان يعمم خالاي عشرة هي تغدني خالاي تعيو تتويلو سب ناس حاتيات سلالي رسعي سبمان ناو على حاتيات كرسع لي دس لمبي ناس حاتيات كرسع كنا يدلي تعزيكم تفلتوا له عليهم او نوع علنا تكون تلات حاتيات تما يقبر سكاندي لبيسه دخوم انديه قصلوا بلوسخلوا مخنيات دير ينا نبل سالكو يوم ايتدحني ودا بيلو ايتدح ليه تدحن مخنيات يا تايم راي او ناسب تكونتو لخ رايوم ودا رايو ابيت نصلات خلينا سبي مسلا ودا تابع حمزه هذا سب ناسب حاتيات سلالقوصاصريو لباس اب كريستنا كن تايل مكر ناسب حاتيات مرسع المكان ناس حاتات نرسع سب تعدلي او ملو اثيوبيا احد بيت تمرت سنبت يقاتم من همزي زوار بزح بوت عزم عبيت البالو يوميه احد
بدي الخيمس مليسهم رسيهم لواقعها بدي الخيمس مليسهم رسيهم لواقعها هذا بيت تمرت سنبت قاتون النيل السلة زير تمسكني هون ولا زير تمس السلة قاسكو عليه ساعنا سو ناس حاتيات اللي رسعته خوينو يخزي كاكا مكيش أوي حد يجيب ناس حاتيات القوس أثر تخين خا يقاش يو عب قدامي بيتروس معرف روعة قطر شومونته قدامي بيتروس معرف روعة قطر شومونته خمسة يبل فقر بزح حاتيات تخدني يا مو فقر بزح حاتيات هاي تقبر تخدني يا مو قدموا كله نسخاتكم بمولو لبكم تفاقروا إذا فتصموا الأملاك يسوع كريستوس المسألة أبا مكارس يبان أبا مكارس نايو قدام أسكيتس يبان أب جبسيس أسكيتس لبال قدام نيو نا أفتو قدام ناس حاتيات مكوتة أرلبل كتفوا لهم دولي كاوزم منكوسات كاوزم مسو أبا منيتي نيشايتو لكا حدا منكوسيس كاو قدام من لاوز الكتما لا خدس زموت الفتصم نيرو كاوزي ساغورنا ورا منكوسي لا خوينخا ويا حدي كع منينخا قدام وصي خاص تباليسخا كتماتيخا حاتيات مصام خبيديو ازيا محازو تريمو خالوت منكوسات ربا مكارس سامزي عينت منكوسه لا كتما لا خدس منايت فانالو ودامو يرا سمنايت فانالو لذي حاتيات تسرح ليلومو تايلو مبا مكارس سقولو زم دكاي ودي حمو ايغبريا حمو حمل قبركم افتو ليلنا نفس سلالبص يريالو بمنفس يريالو حم إلسا ግን ودي حمو ايغبري كاين وحو حاجات تجمير هاي ايو دايمو كاو كتما تاسبي تمصيس اب غدام ابعتس زموت يفصم جميرو مصيم زمنكوس عربونا خز قديدو يلمو لا غدام مصيوا خزي سوقتيله حاجات الفقركم مسلوميو يلو نعنا يولو زمدك اسكو حمو يغبروا نعناي يلو وسيدوسي لافتو بعتو لافتا سيت للات بعت تختلس سو حمز الله ولد يخديو يخد حمز الله يخديو تلمتى حمز الخد لابا مكارس حبايان بتصلينا كوي كاو تسوعي تولي له قرجات دفاع بيقول الله قرجات فلتي خمر نا ادم داماريم نا دج سلام نيرا قرجات اسا دفاع بيقول الله ابا مكارس خي دفتا قرجات كوفيلو دحر بلو على شو ايلوم تعلشوا يلا يتاسبيت ريخم ده وداي حمو يغبري خلاي معنات حمو كيتولو خلو يلو افاني بيلسلو تايلوم زوداي حتياتك تشفين خا اغزير كقالعكاي لبعل خا أقالع يلوه هو بوي كوفي الخيا يلوه رأي دخلتي أميرو تاسبي تجرش منكوسيت غيروا قدام أتيايو هذا سو ناس راحت أتشوفن تلا لو على صديق السبلة يصدق ما نتي سلستنا ناس راحت أسلين نشوفن حونتناوي فقرنا تايفه نيلحل سالساي خطايو تتويلو ورأي تعباي خبرنا من سيلنا ورأي ناس ورا تايسلن قبر بلي بفلاي بلي مردعت عينا سمع خدم يودا مجمرة سمع أي سمع أخي هو واي ليل لخيا رأيما تايلم قاريا لمكنان كويو سبلا ليقانني سب كمكنان ولتلعلسي أو زهلوك معرف 10 سلستنيكم زهلوك معرف 10 سلستس 10 تسللتي كإسرائيلاويانس كان عن كسللو لا زال ورثوا وعد كسللو موسى لي يخنيرو كازم 10 نقد حدا تملست لهم تمشهم وانت حمل قانن وتورا رأيو تعدم همزل توهره معاري وصاوي تفلقيا اني هو وين على رأيو زي يمثل تككليها جن رأيو زي ايات نكر جن رأيو زوم سباتس نفليم يملاخو ليا نفليم تفلتر أن حنا قدم يومس أنبت عينا نزترو من مرة تجانن وتر نفليم مالتهم زفترات معرفش دشتنيكم أنبوا بماريام تنبوا ديهم زفترات معرفش دشتا دور قدوس لنورو دقيقة سيت لبالو نيرم دقيقة كاين أجاجيمهم لامريت وريدهم حتى صريحهم كاواتهم لتولدوا قلعوا نفليم تواعلهم تحدى نفليم سي 3 كندي قمتوا اللعلي أتم سايدكم نيهم عندكن 3 صحيس هسوا أنا مقالة صحامي أني ألومي
ፀሓይ ልቀረበ ይባል ትነዊሕ የለኩም ለኹ ተሓፂር ለለስ ሽምብራ ኣብ ሽምብራስ ይፅለል ነይሩ ሽምብራ ትፈልጡ ዶ እንደዚህ ቆመቱ ማለት ተፈላላይ ረእይዎ ዳሃር ማይ ትሰትተሎ ትነዊሕማ ካብ ባሕርስ ሓደ ስንዝር የጉድል አንተ ግዜ ረሪኹም ማይ ስቲ ተብል ካብ ባሕርስ ሓሲኹም ወዲኹም ዳሃር እዩ ተተርጊኡ እዚ ትርግእ ምስ በለስቶም ሓፀርቲ ሒዝዎም ኮይኑ ተረዲኩም ብዙዮም ጠፍዮም እዚዮም ተጋንን ወተለውሲ ዙከን ለለው ሰባትስ ነፍሊም የምላኽሉ አንሕና እንድምንታይ አንበጣ ኢሎምስ ሰብ ሃምዚ ይለጋንን በቃ ተጋንን ተሎ ታይ ሓደ መዓልቲ ሓደ ግዜ ኣብ እስራኤልስ ሓደ ትጉህ ሰራሕተኛ ነይሩ ገዝኡ ግን ኣብ ፀግዒ ኣስፋልት እያ ምስ ኣይደኹም ኔኹም ገዝኡ ኣበያ ፀግዒ ኣስፋልት እያ እና ለይቲ ሰሪሑስ ቀትሪ ይለርስ ክርስ ትብተሎስ ወይ ኣስፋልት ዳኾነ ኣብ ኣስፋልትስ ኩዕሾ ላትጫወቱ ቆልዑ ላረበሽዎ ካብ ክርስ ተበለ እየርስዎ ዋጭዋጭ ላበሉ ካብ ሓደ ጥበብ ሓሲቡ መሽኮቱ ክፍት ተቢልስ ቆልዑ ኢሎም ኣቤት ሰሚዕኹም ዳ ታይ ኣብ ምኩራብሲ 4 እግሪ 4 ኢድ 4 ዓይኒ ለለወስ ተገኒ ይባሃል ሰሚዕኹም ዶ ኢልዎም ተሰብእዎ ኢሎም ከይዶም ላበይ ታይ ክሪኡ 4 ኢድ 4 እግሪ 4 ዓይኒ ለለወስ ክሪኡ ከይዶም ምኩራብ ማለት ቤተ ጸሎትና ኣይሁዳውያን ማለት እዩ ዳሓር እሱ ሃሪሱ ሰዓቱ ሃሪሱ ውድእ ምስ በለስ ኣብ ኣስፋልት ጃ ሰሚዑ መሽኮቱ ክፍት ተበለስ መዓት ሰብ ይሓልፍ ኣሎ ታ ኮይንኩም ይብሎምለስ ዋ የሰማዕ ከይድኻያ ንባዕልኩ ወይ ታይ ኣብ ምኩራብስ 4 እግሪ 4 ኢድ 4 ዓይኒ ለለወስ ተገኒ ይብልወሎስ ሓቂ ግዲ እያ ሰብ ረእዮ ብሃምዚ ላተኸፋፈለ ትኸተሎ ይበኣስ ሕውነትና ፍቕሪ እንታይ ይኾን ስለዚ ክርስቲያን ለየረጋገፀ ኣየውሪ ለየረጋገፀ ኣይሰምዕን ኣንሕና ግን ብዙሕ ግዜ እዚኣ ንፍተን ኢና እዙይ ተኢለኩም 6 ነገራት ክነግረኩም ደቕረየኒ 6 ነገራት እዚአን ተተለማሚድኩም ኣብ ዓለም ብሰላም ትነብሩ ሓዳር ተሃሊኩም ሓዳርኩም ሰላም ይኾን ዕርክነት ተሃሊኩም ዕርክነትኩም ሰላም ይኾን ኩሉም ሕዝነትኩም ሰላም ይኾን ሓደ ብደንቢ ቤዛኩም ስሙዑኒ ኣብ ሚድያ 10 ግዜ የምህር እየ ዝሰምዐኒ ስኢነዮ ስሙዑኒ ሓደ ንምንታይ ኣይትበሉ ምሳይ ድኹም ኔኹም ኣታት ፅሕፎት ኮይንኮን ፀሓፉ ቤዛኹም ንምንታይ ኣይትበሉ ንምንታይ ታይ ማለት ረእዩ ንምንታይ ለብዝሕ ሰብ ተናዳዲ እዩ ንምንታይ ኣብ ሰዓት ኣለ ትመፅእ ንምንታይ እዩ ሃምዚ ለይገብር ንምንታይ ኣገልግሎት ለይፍፅም ንምንታይ ሃምዚ ለይኾን ንምንታይ ልምዓንተ የተናደድኩም ኣብ ሰዓት ለይጀመር ሰብ ንምንታይ ተብዝሕ ዋይ ኮስሽን ተብዝሕ ተሎ ተብኣሳ እዩ ንምንታይ ቀንሱ ሓደ ዶ ካልኣይ ቶሎ ኩዲ ኢለኩም ብደንብ ከስፋልኩም ነይረ ካልኣይ ኤክስፔክቴሽን ልበሃል ምፅባይ ካብ ሰብ ሳይንሱ 50-50 ወይም ኮምሳ ኢሉ ለኩም ትፈልጡ ዲኹም ኮምሳ 50-50 ማለት እንታይ ነረ ሓደ ሻዕሊ ኣብ ፍቕሪ እንታይ ኢሉ ልሳብ ትህብ ትቕበል ኣቤት እኒኣ ኣለ ዝኾነት እኒኣ ኣብዚ ናይ ዓለም እዩ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ግን ዜሮ ግበርዎ ካብ ሰብስ ምንም ነገር ኣይትፀበዩ ንምንታይ ብዛል ተፀበኹም ልክ እንድሕር ለይግነኹም እንታይ ትኾኑ ኢኹም ትባእሱ ኢኹም ስለዚ እንታይ ትገሩ ካብ ሰብ ምንም ነገር ኣይትፀበዩ እስካዕ ዝተባእስኩም ናትፀበኹም ሳልሳይ ሰብ ሃማየለ ይኾነ ይትበሉ ሃመን ይኹን ሃም በዓላ ሃም በዓሎም ይኹኑ ምሳይ ዲኹም ዲኹም እተ ኣንሕና ግን ንፃዕኖም ኢና ብደንቢ ኢና ንፃዕኖም ዘን ሰባት ሓደ ሰባት ተዓዚኹም ትፈልጡ ዶ ተዓዚኹም እንታይ እዮም ንብሉና ወይ እንታይ ንብለ ንሕና ኣይተሓስቢ ዲኺ ንብል ወደ ኣይተሓስቢ ዲኺ ንብለና እንታይ ማለትና እዩ ሃማየስ ኣይተሓስቢ ዲኺ እዩ ግን ሃመን እያ ክትሓስብ ልግባእ እሞ ሃመን ንኹን ሃም በዓልና ሃም ዓቕምና ሃም በዓልና ክንነብር ተፈቒድኩም ብሰላም ኢኹም ትነብሩ ራብዓይ ግዜ የለይ ራብዓይ ብናሰብ ሓጢኣት በደል ጥፍኣት ኣይትገረሙ ዛዓንተ ወለድና እያ ኢና ሓጢኣት በደል ናሰብሲ ኣይትገረሙ ሰብ ትግረም ተሎ እዩ ስኽለ እሶምለ ልብል ብሰብ ሓጢኣት እንታይ ትገብር ተሎ እዩ ትግረም ስለዚ ብናሰብ ጥፍኣት ሰብ ተጥፍእ ተሎሲ ታማይ ክበር ሰብ ዳ ኾነ ድኽመት እኔና ዳ ኾነ ተቢሉ ኢሉ ይሽፈን ሓምሻይ እንደገና ሓደ ነገር ብጣዕሚ እትድለዩ ሎ ኦፍ ኣትራክሽን ኢኹም ኣንቢኹም መከራኹም ትርኢ ኣለኹም ሓደ ነገር ብጣዕሚ እትድለዩ ሓደ ነገር ብጣዕሚ ኣይትፍርሕዎ ብጣዕሚ ብልደለኹሞ ቁፅሪ እንታይ ላኾነ ይልኸድ ላረሓቐ ይልኸድ ሰይጣን ለዙ ኢልሰርሕ በቃ ሰብ ላርሐቐ ምስቃ እዩ ንኣብነት
حانت قال واحد ودي كمرعي بتاع متتحنت يوم أي مرعي أتام سايدهم اليوم عادك زيس درار لا حنتشا درار لا كنا العقوائي ودينا همزي دس بالعقوائي نيرو ودينا درار كنا ملعسي لا حد صبات حنت حفتنا يكرتا أو قالت رزمي تلوم عندي كل حد صبات سي لكا بحلمة بونعة قدري ليتي حداريهم سؤالي لكا دحر لحد صبات الناس ثم نكسي نيرو ما جينا كويهم صبوق ها تلود واس أمين إلى تاي تمهنتا صبوقي حما خوين يواني تتنكو جن بتعم بالتهان تخاطر ديفي لمول أسوات تعزوهم ديفي بتعم التهان تيري أمريكا لغد دنقت الملا دنقت الملا هذا نجار لبتعمي بالتبرة رأيو بتعمي بالفرح هاي وتر سيطان لامسة يلقطكم سلازي عيت فرن حمز الله متسنخون حمز دهون أي عيتولو لازم زي كيقدر نعمل أرشاد شار شاي ودي أيه قدر بيتقمتو انت رفع حاتيات وصاي لله كحاتيات وصاي تاي تقمتو بزح سب كنت عيلون ميديا لني تلما ميديا نو زي عما قيح مسمر لولو اني اتسبسي يقرب بقى راي بنيك يتمصني ولا وبويك يتمصني بحاويك بحفتي اني قيح مسمر نو اسو اي تقمتو قدم كل شيء حسب تحاسب لا تحاسب كجركم يتباسوا حونتنا ويفرقم تايخون قدام لقمت سبسي يقولوا لي كاونتي أعتقد روا خوينوس قرات لفحق يمثل قرات فلتيه مرة لفحق يمثل قرات فحق تلص كافتو روا ما كافتو بحرس بزحات أراويت يمثل تايلاج أنا تقربت لك حمو قدام لقمت سبلا بزح حاجة أنتي لتصور كاوزي سورنا ده إحنا قمنيتها آخرين